ياسين، ياسين. تنجي في عشية ولدي، وقت ما جيش بالليل نفيق ولدي صافي. يلا bye bye. تاكسي. السلام عليكم خويا، ضرب ميلا الله يخليك. مازال خارجه في هذا الوقت ما خفتيش؟ خويا الله سير الخدمة. كي داير هاد الخدمة في هذا الوقت؟ خويا خدامه في هادشي ديال العراسات، يلاه سالت. العراسات؟ راجلك ما كيقول لك والو على الخدمة ديال العراسات؟ لا خويا، مجوجه ومطلقة. مطلقه؟ مطلقه. فين هي خديجة؟ خديجة مالكي؟ شتش قدام فاشي. واش الصباح جيت تفيقيني دابا جيت تفيقيني تقعدي لديك الجنون. الناس الله يحفظك، ولا هذا خدامه بالله الله يحفظك، انا ارتاح شوية. وكواك عباد الله وكواك. ديري الريس ديري امك كتحيح. وخليني الناس رحمة الله تعيش، بغا نمشي نخدم بالله الله يحفظك. نكون خارجه ناس منين جينا وبحال نكون الصباح عمر ديالك. وبحال الصباح وانا والله لا تغطيتي بالله. يلا نشوفوا هاد اللقطة ديالك. كنا كنضحكوا. ترى النهار اللي طلعت هذاك السطح خديت البوله نوضي بعدي. بولتي هذيك لاله. ماشي ديالتك كانت. وثاني شيء شادك النهار وحق الله العظيم دابا شوقع ليا نط ما لقيتش البوله، مشيت عند حسنه قلت لها اختي واش انا ما كنعرفتش وحده ديك الساعة، قلت لها اختي واش انت هزيتي البوله؟ شكون تحققت لك ديالك وهزيتيها؟ قالت لي لا، قلت لها انا كنفيق الفجر راه ما لقيتش البوله. قالت لي ماشي انا اللي هزت، سولت بشرى قالت لي ما تكون غير هذيك الدريه اللي كتطلع من التحت. حيت قالوا لي الدري راه شبعت فيك معايا. قسما بالله ما عيرتك، انا حلفتك بالله ما عيرتك. النهار الاول ما حملتش دين امك والله وانا لا، انا حملتك، قلت زعما ما بغا نهضر حتى شي جنسه في هاد الدار، ولكن عجبتيني نهار اللي درتي لي ماساج، دخلتي لي القاع، عيتي لي الكرش. انا عاود لك المساج. اليوم فاش خدمي اليوم؟ خدام في قاعة تيسيم التنس. بجوج، العريس والعروسه. اولاد حي مولاي رشيد. الله اكبر، تبارك الله، وصل عندي. عمي سيت قدام دابا واحد حامي. شوف، هي خمسة الفرماجات وجيب أربعة البيضات، ثلاثة البيضات. ست فرماجات. والله خمسة الفرماجات. أولي يا سيدي فرص. سير تجي انت، شريتي هذا بالعبا، جيتي شريتي هذا، سير تحرك، ما تعطلش. المهم سالي البوطه باش نعمرها تاعي. امي با باقي ناعس. كان كاع ما خلص نعرف الشرا دابا غدا ما عنديش. والغلط ديالنا، الغلط ديالنا كامل مش هي. دابا حنا ما خدامينش، والغلط ديال الدراري ما خدامينش ولا هي صبرت السيمانه اخرى نعطيو شهر. مشكلة مع امي الكراسة. عندكم حد النهار ولا؟ حد السبت بالليل شحال حد بالنهار. نديرو معاك تما مزيان. شحال بنت ها؟ 14,000 ريال. نعطوك 10,000 ريال بركة. صافي شوية. بارك الله يجعل البركة. انت ما في حالكش وحنا ما في حالناش ودايزه هي هادي. وراه المسكين كيتعاون مع المسكين. كيتعاون مع المسكين. هادشي اللي كاين. ما بغيتش نقول لك 8000، قلت والله ما نقول لها 10. لا، يومين محسوبة ليا ب 6000 ريال. ايوا يعني صافي. حتى انا ما تضرش ليا. 10,000 ريال بركة عليك. ونديرو client ثاني الا جوجنا الوليد الاخر نجيو الله نديو. يكمل بخير. ولا خويا ولا باقي خويا، باقي ولدي، باقي اختي، باقي الخير. صافي كما قلت لك، الله يجعل البركة. صافي بركة علينا. ديري بحال جاية عند اختك ولا عند امك ولا اللي حسبتيني كما بغيتي. وتقادي معاه في التصاور تاعهم. في التصاور وداك الشيء. شحال على حساب اللبس وقيلا، على حساب اللبس ديال النقافه وصافي، داكشي اللي عندها. هذيك اللبسات اللي ما تمشيش ليها 15 ولا 20 تصويره كاع. اذا ما نصوروش انت هنا خالد. لا، التصاور على حسب اللباس وعلى حسب داكشي اللي كديري. حنا راه ما مش تقوي في التصاور عاوتاني الصاد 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 الصاد. تقادي معاها وصافي، ما تقويش التصاور وما فهمت؟ ماشي شي حاجة كثيرة. التصاور ديالها راه عندها تصاور الحنة، وشوف هي شحال من لبسه عندها. ما نعليوش حساب اللباس. غنديرو لك 5 دراهم التصاور. صافي هادشي اللي كاين. تقادي معانا وراه عارفه. ماشي مشكل، بلاتي نعمر واحد البلاتاتي. الاغلبية كيوليو يبغوا الدريات على الدراري. وراهي راه انا الامنية ديالي ما نكذبش عليك. الدريات تفيلمي في العرس. فيلم اليد. وانا دابا الاغلبية ال clients ديالي كنعطيهم خديجة كتخدم. وتكون نيت الدريات عيالات هما اللي كيضربوا، ويكونوا عيالات اللي كيتسخروا. من الاحسن الراجل مسكين يمشي يموت. الله المراة تسوق يهديك. الطيارة، المراة تسوق ال bateau، تسوق ال train، والراجل مسكين راه كيشوف مولات الكاميرا ولا اش غدير. ايوا راه العيالات كيقبلوا مساكن باش ما كان، كيخدموا باش ما كان، الرجال يبركوا يتشرطوا اللهم يخدموا العيال. وراه دابا المشكل الرجالة خاصهم يتخلصوا باش يديو العيالات، راه هذا هو المشكل. المراة راه تشد كترصد، ما كتصير، والراجل مسكين كيصير زبدة كبير. oui. راه خصني نجيب نوصل. كتهرب كتهرب كتزبد بيديك. كيفاش راه عيدك الله يرحم الوالدين. خويا كول مرحبا بك. كول. مرحبا بك. تنطلي والو، كول ليا مع راسك. ودابا هانتي غادا تشوفي دابا شحال ديال الناس غادي يجيو لعندي حيت عارفين كلشي كاينين عيالات. ماشي مشكل، الله يكمل بخير. ملي قلت لي مرا مولات الكاميرا مرا والمنشدات عيالات والسربايه عيالات اللي تصورك حتى هي مرا. الناس فرحوا قال لك دابا نجيو. ولا قلت لهم دايرة ال groupe ودايره راجل اللي يصوركم، قالت لك الراجل هو اللي ما يصورناش. صافي الرجال يحط الكاميرا مش خدامين عيال. السمية والكنية ديال العروسة ولا ليس؟ السمية والسميه ديالته والسميه ديال العروسة. ما خديتش كنيه. يعني سميه صريله؟ مصر. السمية واسم الكاسيت. فين carte mémoire؟ واش l'appareil ما كانش؟ القضية راه تصور كلهم في ديال الصالون. ديال الصالون ناقصين. علاش ناقصين صالون تزيد الضوء ما عندك؟ اللي خدمت تما قلبهم شوفهم كيجاو. ديال الصالون راه زينة ما درنا فيها الحجر لا والو، كنا خاصة ال batterie وخاصة الحجر، داكشي جاو التصاور ديالها ناقصين. خدامة دابا. مشى عند وجدان الحانوت. هي غتوصلك. هي اللي غتوصلني في خدامة. قبيلة وهي كتعيط، عيطت لي قبيلة قالت لي فين؟ قلت لها واقع عندي جوج لبسات. قالت لي قولي لي ما شكون مسالي، قلت لها ما نقولش ما شكون مسالي. غوتي لي دابا قول لها انا جاي. ما نعيطش لها صافي، انا قلت لها غنجي، قالت لي وقت ساليتي جي للمحل. فهمت التعنصريات ديالك اللي كدير لي، فهمتي؟ غوتي لها فلانه انا جاي باش نطمن عليك السيدة بحال خدامه عندها، غوتي ليها ولا فلانه انا جاية في باش تطمن، فهمتي؟ باش لا ما تغوتش لها كتخليها مرونة هي. عارفاني ما كنخويش بها، عارفاني ملي كنقول لها غنجي نجي ما غنجيش ما الا غنجيش. قلتي لها انا جاية في الطريق ماشي بحال قلتي لها ما غوتيش لها كاع، تعرف واش جاية ولا ما جاياش. الو انا قريبه للمحل. عروسنا يا المريمية دورها بشان عالي، يا المريمية دورها بشان عالي، عروسنا يا المريمية دورها بشان عالي، عروسنا يا المريمية دورها بشان عالي، عروسنا يا المريمية دورها بشان عالي. عروسنا جوهر فيه صانع رسالتي يا ذي الشبان، عروسنا جوهر فيه صانع رسالتي. حتى شي 6 تجي. كتعرف ما ساليتش بكري. بزاف المجتمع. المجتمع اللي كتقول لي المجتمع ما كيرحمش، شي واحد كيصرف علينا، شي واحد كيعطيك شي حاجة. لا ماشي الظروف هي هذيك، هذاك الشيء نسيه من بعد. لا ما تبقيش تفكري بهذيك الفكرة، حتى واحد ما عطاك شي حاجة. ماشي بوحدنا. وحتى واحد ما عطاك شي حاجة. اللي كيقول لك بنتك كدير، قول لي واش كتجيب لها المصروف. انا ما كنبغيش باش نبقى نعس فيه شي حاجة نعيتها. انت علاش غنعيشك بنادم؟ واش عطاك شي واحد شي حاجة؟ واخا ما عطيت حد شي حاجة. ما ساليتش بكري. لا واش نضارب مع مالين العرس باش نجينا بكري؟ عيط بعدا في التليفون، على الاقل هاد التليفون. التليفون خاسر طافي ولا الله اعلم ليك، كنصوري فيه كتشدني العلبة الصوتية. هذا واحد الدري اللي جا دق عليهم دابا شوية، عطاهم لي، عطية هذا، هم محطوطين هنا، الوقت اللي جا عطاهم لي. وصافي خدمة. وصافي ما تبكيش. عمرتي مخدتي بالضحكه. وصافي بغيت نعرف واش كنتي دايرة. توحشت كنت ما عندكش الزهر ما كلشي الناس، ما عرفتش علاش الزهر في جواج لا في داركم لا حتى شي حاجة. داركم ينوضو يقول لك تزوجي، واش طفرتو من الاول بقى ليا في الثاني. الوالدين ما عمرهم غادي يفكروا شي كتفكري فيه انتيا. الوالدين خاصك غتزوجي وخاصك ما تبقايش حداهم مطلقه. علاش طلقتي انت خديجة؟ ما عمرني بغيت الراجل، ملي تزوجنا اصلا ما عندوش باش يدير دار، جلستو مع دارنا. انا مازال وليت خدامه عليه، انا مازال كنعطيه المصروف ديالو، كنخدم وكنعطيه. الدار كيقول لك علاش كتخدمي وكتعطيه، وليت كنطيب بيناتهم بجوج. دارت لي فخوات، درت الطلاق خويا، طلقت راسي براسي. الانسان كتصبر عليه عام عامين، ماشي تصبري 3 سنين 4 سنين. شحال قدك تصبري؟ تصبري ليه هو يا ما عندوش، تصبري لداركم ما عندهمش، خاصك تعطي لداركم، تصرفي لداركم. رجع راجلك بغا يردك دابا ترجعي خليه زعما. لا اش كاع كنفكر انا كاع في الزواج، شي حاجة من ناحية الزواج مبقاتش عندي في بالي كاع. اللي غتزوجي بيه وينصر لك ولدك وما يبغيش لك ولدك ما عندك ما ديري بيه. لا في عمرو ما كاينش غير وحدك. بالعكس العكس ديالك، انا نلقاو ولد الناس الله تنتزوج. مابقاش تكرفس بحال هكا، مابقاش اختي ديما انا صغيرة، ضروري واحد الوقت غنكبر. هما كتزوجي تزيدي وليداتك ولا تبقاي بقاش حنا ماشي خدامين شي خدمة في شي وظيفة اللي مثلا ولا حتى كاع ما نزوجش راه عنده غيبقى في الاخر la CNSS وغيبقى لك حتى حاجة ما عندك، عارفين ما عندك حتى ورقة، نهار اللي طيحي على كرا شحال من حاجة ما تفكرش. راه لما نهار ولدك غادي يكبر راه غيعرف حتى هو راسو، غيعرف من حالو. كل مرة حرك projecteur بلاصتها انت وحدة ها جوج. كل نهار ولا حارقني بلاصة، لكن هادي بسبب داك البعلوك اللي كان هاز معايا الخيط. بصح موضوع سميتو. مع القاعة جرني انا وكاميرا اللور. دابا بقيت جيت نهبطها باش نهضر معاه، حطيت projecteur. كان خدام معايا وانا خلاني نتزوج هو انني هربت من مشاكل ديال الدار، من الصداع. ملي تزوجت طحت في مشكل كتار من داكشي اللي كنت عايشه فيه، ولا كيبركو من الخدمة وانا نخدم عليه وهادشي كامل، ودارو ما قابلينش على هادشي كامل، ما قابلينش عليا انا كأنا، ما قابلينش عليا. علاش؟ لان كانوا باغي ياخذوا لي وحده من عائلتي هوايا ولا باس عليها، وهي اللي عند والديها. صافي بداو المشاكل مني وليت ولدي اسامة، كل نهار مشكل على مشكل على مشكل. انا ما كنعاودش لدارنا ولا هو كيتبرى من دارنا عليا انا. نهار اللي قررت اني نوض نتمر، مشيت رفعت الدعوة، من رفعت الدعوة موراها ما كملتش، يلا طلقت بشهر وتزوج جوج بصاحبتي. مزيان. كتبرك عندي وتشرب عندي. الله. نهار اللي رهنت اول كلمة قال لي جري عليا بالليل مع 12 الليل برا، انا اللي رانا بسميتي وهو يجري عليا من ديري لي علاش رجع. ضيعت سنين هكاكي. سكتي بالبكا، سكتي سكتي، طولنا عينينا بالبكا بلا والو. سكتي بوشو تبارك الله. كتنوضي ما دير والو، ما كرهتش والله ما نكذب عليك، كرهت شي بلاصة ما كنعرف فيها حتى شي حد. الزوال بوش دابا ولا ضرب؟ قولي دابا ولا ضرب؟ نوضي نوضي نوضي، سيري جيبي ولدك، مشي جيبي ولدي وخرجي نوضي. وياك. لا ما مرة كنصيفط message appel مصطفى مصطفى ديك تشيتش باش راس هاكا نقول لك مصطفى. أسامة. ما بلاتي نمسح. قصيرة يا سيدي، خصك عشق قصيرة اللي ياك شي حل عادي. خديجة ديرة لبسي خديجة فيه وخديجة بلاش بلاش ما صدقتوش، ما كتسناوش حشومه. ما كتسناوش حنا والو، زيتو خديجة بلاش بلاش تاكلاتو مالك. قلتي ما تجمعيش، انا ما جمعتش، ولكن راكم خلي شوية غير الشيطه ديال القصريه، ماشي القصريه كلها. لا نخليوها لك كاملة، راكي مسطح. شاف اللي كناكل الصدر دايما كنقول لكم انا كناكل الصدر. دابا عاد ازيد العام نجيبو طاس تاع الدجاج. خلي شي العظومه. واش تبقى معنا يا راجل؟ قلت لهم اختي انت عطيتيهم. شنو عطيتيهم اوكي البارح؟ قال لي عطيت خلي لك راجل خلي طلعي، واش غنقول لها انا سوقي؟ ولكن ماشي ديما. ماشي ديما، ماشي ديما. اليوم هاد طالعه نازله. بريو يا دير السيمانة. كنت نعيط لها تدخل تخدم البان ليا ما هادي اختي غتقلب عليك راه ما تبقاش هنا. اختي ما عرفتش انا، هما ما متفاهمين على والو. انا دخلت عند البارحة بغيت نضرب انا وياه، ما قالتهاش لك، ما يردهاش. وعلاش برك بيت؟ ما غيردهاش نقول لك. وعلاش بيت معاها؟ تمشي معايا غدا خدامه، كان شي rapide غتمشي تيري، ما كانش راكي جالسة معانا. صافي واخا ماشي مشكل نهائي. بقيت تسطيت. ها والله حتى عندي خدمة. هانتي هيا كنا هنا، الباتريات ها هما لتحت، ها الكاميرا، ها كلشي، ها كلشي هنا شتيها؟ torche ها هو هنا، sac فهمتي؟ جيبيها ليا بكري مع ديك 8 حيت خدامين بها مع 9. صافي ماشي مشكل نجيبها. عطيني معاك واحد الكاسيطه. اييه ها كاسيطه. شحال الثمن ديالها؟ 20 درهم. في العشية جيبيها ليا بكري. صافي؟ صافي الله يرحم والديك. عندك وزلامة. وسلام. عطلت والو، راه على حساب ال matériel. على حساب الدار ما تهضريش ليا قدام، كتغير عليا بلا ما تهضر عليا. خدمي خدمتك وصافي، خدمي خدمتك انت والله يسهل. صافي خصني شي حاجة نعيط. صافي ما بقاوش عندك، خصك الكاميرا عندك ال matériel كله. Yeah. بداو تصوروا خرج طحن. هاك نوض نوضي صوري، انا نشطح لكم انا. صافي انا نشطح لك، خصني تلقى لهم موسيقى دابا. خويا بغيت نهضر معاك. علاش؟ انا شحال من مرة هضرت لكم عليها، ما حاملهاش، انا ما بغيتش لك هاد الخدمة. علاش؟ ما بغيتش الخدمة ديال الرجال هادي، وكتبغي الليل وكتبغي تماره. انا زعما كتجيني خدمة عادية وراه فرق، ما كاين حتى فرق بعيد ما بين المرا والراجل. ودبري راسك، خدمتك هاديك انت عارفه اش غديري، خدمي الله يسهل عليك، ما نقول لك والو. انت مقتنعة بهاد الخدمة غتخدميها، ما نقول لك انا والو، حيت واخا نقول لك انا انت مقتنعة بهاد الخدمة، يعني واخا نهضر انا تنعيا انت ما غاديش تسمعي ليا انا، حيت انت اقتنعتي بهاد الخدمة. انا مقتنعة بها، كون ما مقتنعاش بها ما خدمتش. مقتنعة بها ما عندي ما نقول لك انا، الله يسهل ماشي ما. وعادي زعما غتمشي معايا وتشوف الخدمة اللي خدامه فيها وتشوف الناس كيفاش كنتعامل معاهم. انا ما بغيت نمشي عند حتى شي واحد ولا نقول ليه شي حاجة، انا معاك انت قلت لك وانت مقتنعة بهاد الخدمة وباغا تخدمي فيها، انا نكمل لك الله يسهل عليك. ياك صافي ديال الهضرة الاخر ديالك؟ هادشي اللي عندك، الله يسهل. ياك كيداير خالد؟ لاباس عليك؟ ديال هادي؟ طاري مصور. اللي صورت؟ ماك داير التصوير خالد؟ على حسب، على حسب générique. سميتي انا ما كايناش، انا ناس. الخدمة ديالهم هي. واخا تجي دير التصوير خديجة وخالد. شي مشكل اسيدي. دير مع الوقت. حنا كنعديو. ما كرهناش نديبانيو في هاد الايامات، ولكن ما كاين والو، الله يسهل وصافي. انت حرك شوية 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 شوية، تكون حركة مورا رمضان دابا. كيعطيو شي وراقه الا بغيتي تمشي. قريب لك اختي. شوفي انا السوق تاع سير خويا شي حاجة غليظة الله يرحم والديك خويا. راه غنوحل فيه في التنقية. كاين اللي ينقيه. شكون ما بغى حتى واحد. هادي ياسين من الثلاجة. طيب طيب. خرجتي مورايا، خرجتي ما فيهاش. ما يخافش، خايف ما يخاف. كيدير الجو ديال التقضيه في ال marché. كيفاش ما يهضر؟ هي النهار مشحر. مريضة خليني. جاك عطش؟ مريضة. شتارك. كيفاش ما يوقف؟ كش ما يوقف سي طريحي، شكون وقف؟ صافي هذاك هو اللي بقاك طيب، انا نطيب راسي داكشي اللي باقي. هاك دير في الثلاجة. هي عاوتاني باش تقلق امي؟ عرفتك قالك صافي دوزتي شعبان، زيد دوزتي في شعبان صافي الله يجعل البركة. قول لي هاد 3 ايام هادي. ما قالت ما كاين 3 ايام لا والو. باقا 3 ايام. اليوم قال لك صافي. باقا 3 ايام. لا قال لك ما كاين حتى نهار ما كاين صافي. خليه شي يجي نهضروا معاه. اليوم ما غاديش يجي. غادي يجي انا ولدي ما بغاتش. انا والو لا هو بقى والو، بقى 3 ايام. ما كاين 3 ايام لا نهار والو. دقيقة نصبروا اليوم لا مشاو طريقة أخرى. خرجي سيري فاطمة هروي. والله ما كاين حاجة بالله، كذب عليك. صافي ما تبقايش تقول كاين. لا والله ما نكذب عليك، ما نصيبش انا واحد يمشي يعوز ناقم عاد بغى يفطر. يدخل البيت. لا ما كاينش حتى شي حاجة، ما واش واصله في بيته. نقول لك ما نكذب عليك صافي. تقولي ولا ما تقوليش. صافي الله يجعل البركة. البيت راه يدخل ويفطر فيه. انا وانت ما باغاش نفطر. لا وانت يدخل البيت وتفطر حتى الغد. فطور لا زنقه. دوز 3 ايام. دوز نهار اليوم صافي، اليوم صافي رجع البال ما بقيتش تصدعي فيا، راه مريضه بلا ما نبقى نتعاقر معاك. وعلاش هادشي كامل؟ علاش ما بغيتش؟ صافي علاش هادشي كامل؟ راك عارف بلا ما نبقى نقول لك علاش. لا قولي فسري لي علاش هادشي كامل. راه فسر راني ما فياش ما يهضر، كتسمع ما فياش ما يهضر. فيكش ما يهضر سير تكاي. سير جيب 4 برزينات وش. ما بغاش يفطر هنا، من خليه صافي. راه باش يفطر هنا طلع ليه البلاطو ديالو صوبي اللي خليه يطلع فوق. ما كاينش باين. بلاش بلاش. زيد الماء حتى فيه شوية. سير سير سير. كنطراوش الوقيته ديال دابا. ياسين غير الصباح. ياسين هات ياسين. رجلك يا ياسين وزقك. أنا رسمت البارح. عطية باش كيفاش عطية. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم. دابا انا عندنا فيه العيا فيه العيا فيه. انا درجت لك الحليب ديالك نو. نجيب بس نحنيني بعد انا. شوفي شوفي بس انا بشوية بس رجلك كاش بس رجلك. ها؟ طيح طيح. يلا جلس وجهك حلو بس نظرتك حيتي فوق. يلا نلبس حوايجي نجي باش نديو ولدي. نديك حبيبي عند باباك. عرفتي علاش؟ حيت مبقاش عندنا فين نجلسو، ملي تخاصمنا مع الدار غنقلب على سكنه ونجي ندي ولدي. سمعتي؟ وشوفي شوفي نهضر معاك، غنقلب على سكنه ونجي ندي ولدي، غنشري ولدي نجيب ولدي حوايجك غدا باش تبدل. عافاك عافاك. غنقلب على سكنه في هاد يومين ونجي، حيت مبقاش عندنا حنا فين نجلسو، نبقاو ندورو في الزنقة. عافاك عافاك عافاك. ها؟ لا لا غندي ولدي دابا بات عندهم والصباح نجي نديك. يلا زيد. لا غتمشي غتمشي وغتريح معاهم حتى غدا ونجي نديك. غدا ونجيبك حوايجك ونجي نديك. غتمشي؟ لا والله الا غتمشي. غدا نجي نديك. لا لا غندور معاك وغدا نجيب حوايجك وتبقى عندهم، بعد غدا نجي ندي ولدي. هما باغيين غير تعطي صافي. عطيو للنوال، عطيو لعبد اللطيف، خليو الايوب، خليو لعبد اللطيف، خليو النوال وخديجة. خديجة فين هي؟ ما كايناش. البارح ما عاودتش عاود عليها البارح طرك في الليل. البارح راه كندخل مع السحور قد قد. نوض عبد اللطيف تسحر، نوضي نوال تسحري، نوضي ايوب تسحر، نوضي عزه تسحري. خاصكم كنتي دايرة ما تجبداتش. والوقيته اللي بركو كيتعشاو حتى سالاو، مصيفطه ليا كاس العصير وجبانيه ديال الفلو. صعيبة كنت كتقول بغينا تبكي. c'est trop tard دابا الكرا ما تينفعش. كان عليك النهار وصافي 7 الصباح كيقولك شوهتينا. لا عبد اللطيف عبد اللطيف قال لك شوهتينا. قلت ماني اش كندير؟ قول لي هاد الشوهه اللي كندير اشنا هي؟ ملي بديت كنهضر برك با لا شوهتينا، نقص عبد اللطيف شوهتينا، نوض فرش ربك. الا ما كنتش خدامه ما كتاكلش انت اصلا ضربت خدامه الخبز. بدراعك كلشي انت اللي دايراه. انت راجلك انا كنخدم وكنعطيك 50 درهم 100 درهم في النهار. لا بالنسبة لعبد اللطيف ما فهمتوش علاش يدير معاك هكايا، اش من عداوة اللي بينك وبينه؟ عبد اللطيف ماشي عداوة، عبد اللطيف déjà ما بحال ما بغاش يخدم هاد الخدمة. عبد اللطيف ديال راسو باغي يحكم ودير راسو راجل ودير راسو انه لا بدا شي واحد ينعس فيه هو اللي غيودي، لا غيبقى فيه الحال ان بنادم انه ينعس فيه. اختك خدامه الليل، اختك كتسافر الليل، اختك هادي. بقاش déjà كانوا يعني تناقشوا على هادشي. خدامه تتخدمي ما تقبلهاش ما تقبلهاش ما تقبلهاش. يعني شايفك انك خدامه وعارفك صافي خدامه خدامه وعلاش وكيبان لي غيتقلق؟ ال matériel وكيبانوا لي فلوس داخلين خارجين، ولكن لا هو من داك النوع اللي عنده وديما عمرو. حتى هو كيكمل بالتعمار كيعمرو ملي كيدخل لا وشوف واش دارت وهادي، هو من داك النوع اللي ما كيرضاش obligé غيرجي وصافي وصافي. ماشي حنا كنزيدو نبكيو فيك وصافي. ماشي ماشي الله يرحمك. وصافي من الصباح حنا سكتو فيك وحشومه كاع نشوفوك كتبكي قدامنا بحال هكا، والله كل عالم بغلي خالقه وحق الله العظيم. شوفي حنا غير مرات الجالات غادا تسكني معانا تيدير الله تاويت الخير لينا حنا كاملين. لا معاهم في دار وحده، لا ما نكذبش عليك، واخا نعرف فين ما نمشي اليوم ندبر من ما دبرت بدا نكري بوحدي. هادشي علاش دابا شنو خايبة فاطمة هو انا مجاوب في دار وحده، انا كون ما كنتش معاهم في دار وحده نجلس معاكم على الراس والعين، ولكن في دار وحده غنبقى نشوف وجههم صباح وفي هادشي. انا وجههم ما بقيتش باغا نشوف، ما بغيتهمش يعرفوني حتى انا ما بغيتهمش يبقاو يعرفوني فيك، ولكن دار جيبي اللي خاوي. ولكن دابا ما نكذبش غنسالي دابا وغنخرج نقلب، لقيت بعد ما نتسلف والله من بات. وتا غدا وقلبي على خاطرك، دابا ما بقى والو، شو العشية ما بقى والو. حنا صارفين واكلين الحمد لله، والله اللهم لك الحمد. باتي وزاد ما عندناش وما خصناش. ماشي بنادم سميتو. صافي سكتي دابا. شو عينك كي درتي لما صاحبتي؟ شيري شيري شيري. شنو ثلاثة هي اللي؟ ثلاثة كحلة. déjà انا الوالدة كانت باغا نطلق، لان كانت شافتني كي كنت عايشه وملي تزوجت بك وليت. déjà الوالدة كانت باغا نطلق منه، الوالد لا. الوالد مسكين نهار تلاقي قال لي ما نمشيش معاك، ما بغاش يمشي معايا اصلا نهار تلاقي. مشيت انا وماما وبنت عمتي وولد عمتي، يعني ما بابا مشاش معايا. والمشكلة انني بابا اللي ما كانش موافق على الطلاق ما عمرني سمعت منه شي كلمة، ولكن من طلقت ولات الوالدة هي اللي نايضه ليا. فيما نوض كنتي لاله مولاتي كرا باقا في دارك، وكنتي كي لالياتك، وكنتي كلشي مزيان. شوفي هي لالاك، شوفي هادي تزوجات لالاك، هاديك دايرة الدار، ما هاديك دارت، شي ما درتي لا هادي لا هادي، شي ما درتي والو. راجل واخا خدامه ما عارفينك خدامه وهزاهم، ولقيتي راك خرجتي وتعطلتي، فين تعطلتي ومع من تعطلتي وعلاش تعطلتي، وما الفلانه ما تعطلت، ما الفلانه ما دارت، ما الفلانه دارت دارها، وما الفلانه ولدت ولادها. انتيا كتعشي بهاد الهضرة وتغدي بهاد الهضرة وتفطري بهاد الهضرة. انا اصلا عائلتي مابقاش كنمشي عندها، ملي كتدخلي عندك كتبقى تشوف من تحت للفوق، خايفة اللي عندها. لا ما كتبقاش كادي خديجة دخلت عليك بالله، كتكوني باركه كتدخلي عند الناس وشي وحده تكون قدك في l'âge قريبه منك، وملي تشوفك تولي خايفة على راجلها منك. صافي ملي كتولي مطلقه واخا تكوني راهم ما كيعرفوك، راه عشتي معاهم كبرتي معاهم وكلشي، كتولي ديك الساعة اش كتبان لهم؟ كتبان لهم وحده ما مزياناش، كيولوا خايفين على رجالتهم منك ما مزياناش. لا بالعربية، بالعربية سرحيها لا كيقولوا لك قحبه بالعربية تعرفت، هذيك الكلمة كتضرنا حنا في خاطرنا، لحقاش ما كيعرفوك شنو le fond ديالك شنو فيه، وما كيقلبوش اشنو في le fond ديالك، كيقلبوا غير خاصهم اي حاجة اللي غتشدوك منها. ملي كتجي معطلة une fois كتجي معطلة معاه ما كيعرفوش انك خدامه معطلة، راكي مدبره على راسك. هذيك عاره على من المجتمع ديالنا ما كيرحمش، والله ما كيرحم، الا لقى كيدير يقدك يقدك. عيش اختي بارك الله فيك. صافي عطيني اختي ما تعطيني، الله يبيض لك السعد ويقوي من جالك حبيبتي. و normalement خصني ديك راه بلاصتي، راه تشافي بلاصتي. لا غنعس هنا. يا ربي يا بني تفو على مسمومة. كيبداو المشاكل والصداع، وما كيصحابوا ان العرس هو كل شيء والزواج هو الحياة هو كل شيء، وهذاك الشيء راه كله مخالف. هما كاملين تفوت عندهم السيمانة، كتفوت هذيك 7 ايام ديال العرس، كيكون ما عرس ما والو، كيولي من نهار وكاع في بعض المرات بغيت نقول لك، بغيت بعض المرات في نهار العرس كتلقاي مقربله وباقي من العرس ما كملش العروسة كتناقشي والعريس وعائلته ما حاميش، حتى واحد ما حامل واحد، عائلة العريس ما حاميش عائلة العروسة ومناقشين وحالتهم حاله. ملي كنشوف شي حاجة الوحيدة اللي كنفرح ليها اللي كتكون مطلقه وكدير تعاود دير العرس، لان فيما كتقول انا زوج كتقول انا stress، وفيما كتسمعي انا زوج كتزوج بمحسن من راجلها. يعني اي وحده ملي كتطلق كتولي تقلب على محسن من راجلها، ما كتقلبش على ما كفس منه. الله الله الله، شتاك الوقت وما عندي زهر معاك زدتي ما بيا، عندك تغلط وتقول درتها بنيه، عاشرتي من وانا دا عليك، ماك على هاد الحالة وكاع بغاوها فيك، يا الله يا السمح فيا والقلب مسخى بيك، تباتي العديان عوجك عليا ونسيتي اللي بغيك، شحال ما غبتي تاليا وانا ليك. ريحوا زكا غطايح وليد. يلا زوين الساندويش؟ والله الا كاينه لهيا زوين الساندويش. لا جلس ناكل، جلس وشد هادي مناضه في يديك. صافي هضرنا. قول لي مهلي في باباك؟ مع من كتنعس؟ مع عمتي. شكون عمتك؟ بشرى؟ كضربكش؟ مزيان. انا ولدي كنقلب عليك، راه ان دوك الناس اللي كنت تفاهمت انا وياهم، وهضر معايا الناس اللي كنت تفاهمت انا وياهم، ما لقيتش فلوس باش نكمل ليهم. دابا خصني نسالي هاد الايامات ونتحول. وبغيتي تبقى معايا انا؟ يلا على قبالك اودي، انا كنقلب عليك، انا نتحول انا وولدي نسكن معاك هنا في دار السلطان. يلا حلفي بالله. والله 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 والله. يلا بس بابا كوي بصحتك. ركبوا بجوج. غنطيحوا كله تزعلوا ياك. يلا يلا تعلم تعلم تعلم. يلا صافي دير لا ما كاين.